كان نقول لك باللي هذا اقدم ماركة تاع كاطو في الجزائر، ويتصدر حتى لفرنسا، هذا يصدروا فيه لفرنسا، وحافظ على مكانته في السوق الجزائرية. هذا بالك عنده أكثر من 20 ولا 25 سنة في السوق الجزائرية. الشعب الجزائري كامل يحبه. الناس اللي راهي تاكل فيه الصباح مع الحليب خليونا commentaire ويقولوا لنا واش رايهم في المنتوج هذا. شريته غير ب12,000، فيه 330 غرام. معليش انا قداش نحب نطيح فيه. كي تعضو شوية يابس، سما هذا غير تغمسو في الحليب وتخلط وتاكل. ما البنة تاعو بنين ما شاء الله. هذا ننصحكم به، جربوه، منتوج جزائري 100%. ولازم نزيدو نصنفوه حتى في اليونسكو، ال paquet هذا تاع الكاطو نصنفوه في اليونسكو باش ما يسرقوهولناش. والناس اللي عايشة في فرنسا سواء جزائريين ولا غير جزائريين، روحوا اشريوه وجربوه وديروا معنا ديو.